يعني أنا متعجب حقيقة، وسامحوني أقول هذا الكلام، متعجب من بعض أئمة المساجد، يعني كأنه في حلبة سباق، مجرد أن يصلي العشاء يعني ما يعطي وقت حتى للأذكار والتسبيحات والتهليلات. هل عندك نص في هذا؟ هل هناك نص على أنك إذا صليت العشاء مباشرة تقوم وتصلي التراويح؟ ما الذي يعني يجعل هناك فرق بين صلاة العشاء في رمضان وصلاة العشاء في غير رمضان؟ أنا نصيحتي لأئمة المساجد أن يتقوا الله. كثير من الناس يشتكون إلينا يقول ما نستطيع نذكر الله بعد الصلاة. حتى يقول بعض المأمومين يقول أنا ما أذكر الآن، ما أتي بالأذكار، أقوم أصلي مباشرة حتى أني أجيب السنة الراتب. لذلك هذه رسالتي لإخواني أئمة المساجد أن يكثروا من الهدوء، سعة الصدر، الأنات، يرحموا الناس جايين يطلبون الأجر من الله عز وجل والثواب. يعني الإمام لو جلس 10 دقائق وش المانع؟ يعني ما المانع؟ وجلس ربع ساعة، طيب وش المانع؟ يترك الناس يسبحون، يهللون، يذكرون الله عز وجل، ويأتون بالآيات اللي بعد الصلاة، ويصلون السنة الراتبة البعدية بهدوء وطمأنينة، ويترك اللي جايين يعني مسبوقين أو ما استطاعوا يدركون الجماعة يصلون العشاء، ويقيم الصلاة بكل هدوء.